أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك على أولئك على هدى من ربهم هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. هم المفلحون. إن الذين إن الذين كفروا سواء كفروا سواء عليهم عليهم أأنذرتهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. لا يؤمنون. ختم الله ختم الله على قلوبهم على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة غشاوة ولهم عذاب ولهم عذاب عظيم عظيم.
ومن الناس ومن الناس من يقول من يقول آمنا بالله آمنا بالله وباليوم الآخر وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين